سي الحبيب الصيد تمسك بحقه الدستوري. واحنا كهيئة وطنية لمكافحة الفساد ما عمرنا ما تهجمنا على الإدارة التونسية. وكان نهار فما شكون لام عليا سياسي من الشق الاخر كيفاش انا قلت كلمة عفسنا على قلوبنا ورجعنا للمجلس التاسيس، قلت قولوا له يتهنى راهو التاريخ مش تكتب فيه سلمى بكار. Il est vrai que cette affaire a créé un choc absolument considérable dans l'opinion. Je suis optimiste par nature. وعمري ما كنت مأيس اللي مواطن تونسي مش باش يحقق الديمقراطية ويسترجع حريته.